अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है जनाब? ठीक ठाक। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई उस्ताद बूटा फारूक जी। जनाब, जद्दा सऊदी अरब में एक तकसीम नमाज की तकरीब हो रही है। माशाअल्लाह उस्ताद मादन तेरी साहब को माशाअल्लाह। والآن الأستاذ فايز الشيخ يسلمه الأخ زكي صبحي. شفقة هنا فايز ما شاء الله. برا الهرجة يا ترى، برا الهرجة. عبد العزيز بطيان. ما أخذ والله. للأخ بندر الشلوي يسلمه أبو سيف الخزعمي. أبو سيف الخزعمي للأخ بندر الشلوي. شفقات ما شاء الله. يسلمها الأخ محمد الشامسي. ما شاء الله. كيف حال؟ كويس ما شاء الله تبارك الله. استاذ جی بتو تعال هنا كويس تعال شوية. ما شاء الله. بعد باليمين بعد. يلا يا ما شاء الله. استاهل. الآن درع مقدمة من الأستاذ بيلا والأستاذ بدر الشيخ لثلاث مراكز. المركز الثالث بدر الجمالي. بندر كمان بس. ومركز الثاني للأستاذ هشام جلعوب. ادر شفقات. المركز الأول للأخ ناصر المطيري يستلمه نيابة عنه الأستاذ مازن المطيري. استاهل بالعز. شفقات الميدالية مقدمة تتقدم لأخونا أحمد فرج يسلمه الأستاذ جاويد شرفية. الآن هدايا مقدمة من الأستاذ ياسر المصري للأستاذ هشام جلعوب. تعال
يستاهل. والهدية مقدمة من الأستاذ ياسر المصري إلى